موراها وش اداني، يا خوتي طفلة دي مجنونة، يا نقولوا لي وش بلاني، je m'en fous خليني نتهنى. جيت موراها وش اداني، يا خوتي طفلة دي مجنونة، يا نقولوا لي وش بلاني، je m'en fous خليني نتهنى. معاذ. دخل. واش اخويا فليسان؟ السلام، ديما معطل في كنتي في العمر جاش بكري. خويا خاصني نديرو الوقت فاش نجيو كاملين. معاذ. دخلي. السلام عليكم. وعليكم السلام، على سلامتنا. بركي بركي خلينا نحفظو بركي. جيت موراها وش اداني، يا خوتي طفلة دي مجنونة. ساليش الدراري. قلنا شي نوصل. لا لا قبل. نوصلك انا. يلا. باش عطلو كنتلاقاو بكري وكنلعبو، باقي ما جاوش دابا. فين عشيه؟ واش انا انا فليسان؟ باقي ما شفناش، كنتجمعوا باش نلعبو وتعطلت. وصاحبي تعطلت شي. انا جيت فين اشرف فين معاذ؟ يلا مع الوقت يلا. داز نهار زوين. صافي السيمانة الجاية ونعاودو بحالتنا. وصلنا قالوا الساعة 6. ورا من زمان هي كتعطل من بكري، يلا غتعطل. هي مرة ما هي جوج. ها هي جاية. لا مرة طويل شي. الله يحفظك، يلا نتحركوا عشية. جيت موراها وش اداني، يا خوتي طفلة دي مجنونة، يا نقولوا لي وش بلاني، je m'en fous خليني نتهنى. جيت موراها وش اداني، يا خوتي طفلة دي مجنونة، يا نقولوا لي وش بلاني، je m'en fous خليني نتهنى. Je m'en fous خليني نتهنى. خويا والله العظيم ما كرهتش شي حراق ولا شي contrat ولا شي حاجة. حريقة حريقة اخويا منو قالك داكشي ما خدامش اصاحبي. انت شنو ما خدامش؟ بالعكس انا نقول لك اصاحبي اخيتي كيلو. جيت موراها وش اداني، يا خوتي طفلة دي مجنونة، يا نقولوا لي وش بلاني، je m'en fous خليني نتهنى. مال البحر. هي متفق معاك، ولكن اللهم نديرو بعدا محاولة وكان. اودي باغي تمشي شي حاجة زوينة بوراق، انت اصلا صابر صابر لا تمشي. فين هي؟ اودي طلع غير بنادم الصبر وصافي. فين واحد راه داير معانا، راه باقي قال لي تنعيط لك، راه باقي الشومه. ويعيط لك شي نهار. لا تشري ما تخليني انا ولفتكم. ونخليك مع اشرف. لا لا واخا انت ماشي بحال اشرف. انا مال اشرف. اشرف انت انا ولفتك، انت كتهضر كتناقش. اشرف ملي كان صغير هو ساكت ماشي بحال كنت كنخرج معاكم كنضحك كنبدل الجو، وانت باغي تمشيو تخلينا. باغي يخليكم تجيب شي حاجة ناكلوها. سير خرج جبنا معاك واحد كنينيكس، لقيتي قال لي جيبها. انت كيفاش خليتينا ما خليتينا؟ وما كتشي ساكته عليه من شحال هادي. الا جات وقتها ولفتك وداكشي وغتمشيو تخلينا. والله يصاوب الله يصاوب. انا راه كما كان الحال انا راه باغي نمشي للغربه، راه نعمر راسي بالغربة عاد. انا ما كرهتش لك، ولكن تمشيو تخليني جاتني حاجة. من تما لتما ربي تما. راني جيت. الكينيكس ديالك. ايوا فاش خليتوها نتوما؟ خلينا خويا. خليناها، قال لك اسيدي بغا يمشي ويخلينا. اللي فراسو فراسو. ما فاهم، هي مزيانه، كنبغي نمشي راه مزيانه، ماشي مسوقه، شي حاجة بوراقها، شي حاجة زوينة. مع الله. تعمر راسك بالحريق. انا بعدا من عندي انا ما خدامش لك هذاك الشيء. والله يصاوب هذاك الشيء اللي كاين. انا كون جا ليا كون مشيت كون بقى هنا. راه الا يمشي حسن خداماش لي. صغري كنحلم بهذا الشيء من صغري انا، راه ما يمكنش غتجي غيتبدل. يعني عادي غنبقاو انا وياك هو عادي، ما كاينش شي مشكل. راه ما قلتش لك شنو؟ راه عيط لي مول ال contrat، قلت لي تندوز انا وياك في العشية، عندنا وعشية. مشي صوراني صورة لي قبيلة دزت عندك الدار ما لقيتش. لا راك جيت للبحر كشيني. عارف هاد حفره وحده كنجيو لها، اللي كيتوضر كيجي كيلقى صاحبو. من الخدمة كتجي للبحر تبدل شوية الجو، نمشيو عنده اخويا على مولانا. خاصني فلوس اصاحبي. هاي اللي راه كانت تحولك منك فما كتمشي عندك كيجبوها ليك، انت خويا ما كتجمع لا فلوس لا والو. ولا ملي جات دابا راه ما كايناش الفلوس. والله من الخدمة انا والله جانا واحد الحنانه راه واخا الطيرة نلقى الحنانيه تبقى في الحال. وان شاء الله يكون خير. ويلا يلا نتحركوا نشوفوا. ولا لا لا تجيب لي السيرفيت الكحله وال Air Max. بجوج وصيتك على هادوك بجوج، لا ما كانش هادو بلا ما تجيبهم لي. الله يرضي عليك. يلا حيد صافي، يلا يلا الله يعاونك. الله يا وليدي الله، ما كتعياش؟ مالك الوليد؟ ما كتعياش من هاد السيرفيطات ومن هاد السناسل، هاد المواقن، ها السراول تجينها، ما كتعياش وليدي؟ واش غدير الوليد؟ جين هذا وقتنا بنادم يلبس ويكون نقي، راه كاين ربي والموت. والنقاوه ماشي بحال هكا، دير الفلوس تحت منك، تحتاجهم. كملي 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 يا ويلي على كملي في التليفون وراه بزاف هادشي. راه تصعب راسك واحد الوقت، راه غاتندم على هادشي اللي كدير فيه، وهادشي راه نفكرك فيه. قول لي كملي على تليفونك، انا غنكمل على تليفوني، ومني تحتاجني ديك الساعة غنفكرك مزيان. وشكون معاك؟ مرحبا اخويا، مرحبا. انا خويا الله يسلمك. اي القهوة اليوم جي. مرحبا اخويا. يلا تسناني ليه صافي على فين هاني؟ جماعة الدري خليتو برا. لا لا خرجوا برا كلهم. يلا نيت مزيان، يلا نمشي. على سلامتكم اصاحبي، شحال بخير اخويا؟ ها خونا والو. مرحبا، شنو درتي معانا اخويا؟ خويا بقات وحيده هي اللي بقات، اش بان لك معاذ؟ وبان لي غنزعم ما يخليني خليها 5 المليون، ما نزيدش لكم بزاف علينا 5 المليون اخويا بزاف. يسر معنا شي شمال خويا، بقات وحيده واخر اجا 2 سيمانات، شي 2 سيمانات تي ماشي بزاف. اخر اجا الوقت شوية نفكروا بما حضرنا خير. قسم عليكم اخويا راه صعب الشاش. سير على الله راه عندنا النمرة ديالو. شوف كي ما خليها خويا خويا هادشي. سير على الله، يلاه الله يحفظك. وعاد خويا اش بان لك صاحبي؟ اش بان لي صاحبي؟ قال لك 2 سيمانات 5 المليون، انت ما غتجيب 5 المليون. الله من شحال داو اخويا، انت كانت كتقول لك امك جمع فلوس ما كتجمع جمعنا والو. دابا اللي عطا الله عطاه. انت دابا هنا فين كاين المشكل ملي طحتي على الفلوس، ودابا التعشيه اللي فيه كاين شي مليون شي جوج. يا اما فلوس اخويا والله ما كاين. والله يصاوب، الله يصاوب. فهمت واش ما كان رد عليك في هاد الايامات. الله يصاوب. يلاه مشى عند الوالدة ومشى عند سنة حتى هي نقولها لها. الوالدة ما كاين ما نخبي عليك. عاش وليدي، قاصدك ومقصود الله. الله يا وليدي الله. والله كاينه واحد ال contrat ب 5 المليون. الله يا وليدي، ما قلتي 40، ما قلتي 60، ما قلتي 80، ما قلتي 100، كاع لا كثرتي. خمسة. خمسة. بزاف. وداير معايا جوج سيمانات و contrat مسوقرة للغربة، وك عارفة الحلم ديالي الغربة. يا وليدي ما تخليني نمشي للغربة. حاشا مهمتي، واخا نمشي ونطلع عليها ونرجع، راك عارفة الحلم ديالي من الصغر. والله ييسر لك. امين. وكي خاصني 5 المليون. واش غنقول لك اوليد، جامعة واحد شوية لدوال الزمان. شحال وغادي نعطيه لك ونشوف واش غادي يقدك ولا ما يقدك. شحال؟ وغتكون 1.5 مليون حتى لجوج كاع الا كثرت. فين هو كان جوج، فين هي 3 وفين هي؟ انا بعدا راه دويت مع سنة، راه خليتك حتى الاخر. دويت مع سنة قالت لي غتمشي. وملي كنتي تخسر فيهم على السيرفيطات وعلى المواقن وعلى الماطر وعلى، ملي كنت نقول لك اوليدي جمع شوية وكل شوية. كاينه يلاه. ما كنتيش مسوق لهضرتي. كاينه. حتى درك رجعتي على كلشي داكشي اللي كنت نقول لك انت رجعتي عليه. والله يصاوب. دابا ادعي معايا ربي يكمل. الله ييسر لك. جوج راه فين هي 3. سنة هي قالت لي غتدبر شحال كاع. ولا انت ما خازنت شوية؟ وعندي تا انا شوية، ولكن تا انا كيما خليتيها 1 المليون. اي والله يكمل لك اوليد. امين. امين. وانا غادا نوض نجيب لك الفلوس. الله يخطيك عليا. ايوا ونشوفوا، قلتي سنة غتجيب لك. قالت لي جاية. ايوا غنشوفوا سنة حتى هي شنو غتكمل لك. داك الرزيق اللي عندك وجمع باش تمشي وليدي. الله ييسر لك. ايوا لا كنت هاك وليدي. وي الله يخطيك عليا والله العظيم. الله يرضي عليك وليدي. الله يكمل عليك خيرك ما ننساه. الله يكمل عليك. وشحال انا دابا؟ ايوا راني عافرت ومشيت قلت لك اوليدي راني دبرت لك على 3 المليون. يا ربي ربي يسر وصافي. طلبوا من الله يا ربي. الا فيها الخير. امين. الله ييسر لك فيها. ما فيهاش الخير اللي يسهل لك فيها. وادعي معايا وصافي. شنو اللي غنقول لك؟ المهم انا غادي نوض نحطهم هنايا تجي سنة حنا هادشي اللي فيه. وفين الوالدة عطاتني 3 ما ضربتيش درتي. انا دبرت لك انا على شي حاجة. شحال؟ حسبهم. وشحال؟ شحال انا؟ مليون. مليون تما. ايوا مزيانه مليون. علاش كتبقاي تقولي لي صافي 3 ديال الوالدة على مليون ديالك 4، وانا عندي مليون هي 5. ايوا صافي مصاوبتش هذا الراجل. غنمشي عندو في العشية، ولكن يلا نضربو شي دور. يلا يلا نحطهم هنا مع هاد الفلوس هاد. وصحابي الدري راه صحابك راه جا عندي راه مشى. فين دري؟ ماشي راه جا هنا. ماشي ماشي. واخويا راه جا عندي قال لي لا اساس راه غادي هو. شي قال لي؟ انا كنت باغي نمشي. واخويا راه عطيتها ليه، ريقلت مع الامور مشى القنصليه ريقل. واش متاكد؟ مشى. متاكد. سير اخويا لدارهم ودوي مع دارهم واش يقول لك. شكون؟ معاد. السلام عليكم. السلام. كي داير؟ بخير. شنو اشرف؟ خويا راه مشى لطاليا. اواه. الله يرحمه. ايوا ادعي معاه. الله يسهل عليه. يلا بسلام معاك. هكاك نخليها لك هاد الورقة. شكرا. ماك صونيتي عليا ما كاين باس؟ ولا لا يوريك. مالك؟ صاحبنا اشرف. مالو؟ غدر بيا، مشى خدا ال contrat ومشى. ويلي كندوي معاك كنت كنتوقع. صدمتيني. شنو هادشي؟ انا براسي تصدمت. هذيك طرقت عطاتها ليا اختي والله ما عرفتش فيها. صديق معاذ، انا عارفك في هاد اللحظة كتقرا في هاد الرسالة، ولكن رغم الظروف بانت لي هادي هي الحل الوحيد. يعني ما يمكنش لي ندي الاحلام ديالي بجوج، يعني نشد الغربة ونلد الدري، يعني شنو غيبقى عندي انا؟ الحل الوحيد اللي بان لي هو هذا.